Antitussive تستخدم لتخفيف الكحة الجافة، تقسم إلى مجموعتين: Central Rector Lung Reptar. Central Rector 1 dextromethorphan يعمل على منطقة Central Brain الموجودة في كاف ويسوي كبح السعال. يعمل هذا البخار عن طريق التوجه إلى القصبات الهوائية، حيث يترسب على جدرانها مكوناً طبقة رقيقة. ويقوم هذا البخار بدور الملطف، مما يقلل من التهيج ويساهم في تخفيف السعال. آمن للأطفال. موتشيلتك هذه مجموعة تعمل على إذابة كمية البلغم الموجودة في قصبات هوائية، لكنها لا تقلل من كمية البلغم الناتجة من أفرازات من غدة البروستاغلاندين. غدة البروستاغلاندين غدة تقوم بإفراز المغاط. هذه المجموعة تعالج الكحة الرطبة فقط مع بلغم. تقسم هذه مجموعة إلى 3 أدوية: وثبرومهيكسين، نيرامبروكسول، أسيتيلسيستين. كل دواء له طريق عمل خاصة ومختلفة داخل الجسم. واشنر برومهيكسين يصل الدواء إلى القصبات الهوائية، ثم يؤثر مباشرة على نشاط غدة البروستاغلاندين، ويدخل بتركيبة تكوين ميوكس تركيب البلغم، وجعله أكثر مائية وأقل زوجة. وبهذه العملية يتم تسهيل طرد البلغم بسرعة ودون صعوبة. غير آمن للأشخاص الذين لديهم مشاكل في المعدة، فرحة حموضة. ثنور أمبروكسول هذا دواء يستخدم لتحفيز تكوين مادة تعرف باسم سيرفكتنت. هذه المادة موجودة في الرئة وتلعب دوراً أساسياً في منع التصاق المخاط بالخلايا الموجودة في الرئة، مما يسهل بخروج البلغ بشكل أسرع. أمن للأطفال من 9 سنة فما فوق، ولكن يصرف تحت إشراف الطبيب فقط. السيتيلسيستين هذا الدواء يحتوي في تركيبته الكيميائية على كبريتات الهيدروجين SH. في الشعب الهوائية تكون الخلايا مترابطة بشكل معقد، حيث تتداخل الخلايا مع بعضها البعض، خلية فوق خلية. كل خلية مرتبطة بأخرى من خلال منطقة معينة تحتوي على ذرة الكبريت. يعمل هذا الدواء على تزويد كل ذرة كبريت بذرة هيدروجين 8 في النقاط المرتبطة بين الخلايا، مما يسهم في كسر هذه الروابط وتسهيل عملية خروج المخاط. المزيد: كيس مريض عمره 52 سنة يعاني من سعال جاف قوي وبشكل مستمر ولمدة أكثر 21 يوم، وأخذ جميع أنواع الشراب الكحة الجافة، والمريض لم يتحسن. ومع علم هذا المريض لا يعاني من الربو أو التهاب مزمن بقصبات الهوائية ولا ضيق في قصبات الوراثية. بعد عدة أسئلة اكتشفنا مريض يعاني من ارتفاع ضغط الدم ويتناول دواء الكابتوبريل الذي يصنف ضمن أدوية مثبطات إنزيم تحويل الأنجيوتنسينز. من الأعراض الجانبية الشائعة لهذه الأدوية هو السعال الجاف. فما سبب هذه الحالة؟ يعود السبب إلى آلية عمل هذه الأدوية ACE، حيث يبدأ الكبد بإفراز بروتين يسمى الأنجيوتنسين نوجين. يتعرض هذا البروتين للتحول إلى الأنتنسين الأولى الذي بدور الأنجيوتنسين الثانوي، وهذه تشكل مشكلة بحد ذاتها. عملية تحول من أنجيوتنسين الأولي إلى تنسين الثانوي. يعمل أنجيوتنسين الثانوي على تقليص الأوعية الدموية وزيادة ضغط الدم. تقوم أدوية مجموعة مثبطات الإنزيم المحول للأنجيوتنسين بمنع تحويل الأنجيوتنسين الأول إلى الثاني، ومع ذلك فإن هذه الأدوية تؤدي إلى زيادة تكوين مادة بروتينية تعرف باسم براديكينين عبر بروتين كالليكرين. تؤدي زيادة براديكينين إلى حدوث سعال جاف مستمر، لذا ينصح بمراجعة طبيب مختص لتبديل أدوية مجموعة مثبطات ACE إلى نظيرتها من مجموعة مستقبلات الأنجيوتنسين، والتي لا تسبب هذه الزيادة.